السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا شباب، اليوم أقدم لكم ملفات كلش حلوة، ملفات الأورج. وطبعا هن هذني آخر شي، يعني بعد ما عندي أي set، ما عندي. هذني آخر شي اللي جاي يشوفون قدامكم، أربع ملفات: set مصري شعبي، و set سوري، و set موال عراقي، و set معزوفات عراقي. طبعا هذني السيتات كلش حلوات وجدد. بس شنو، ال set الثالث هذا ال set مال موال بي يعني شوية تغييرات. الإيقاعات نفسيتهن، نفس الإيقاعات، بس شنو، بي يمكن إيقاع واحد لو اثنين إضافيين. يعني نفس ال set اللي قبله، بس شنو، غيرت بيه الأصوات، غيرت بيه شوية أصوات حلوة صارن، وغيرت البادات، يعني خليت بيه زن وبكلمات، يعني هاي اللي يسمونها أصوات بشرية بال set مال الموال. والباقي السيتات كلهن جدد، السيتات كلش حلوات. راح اشرح لكم بس على ال set المصري وال set العراقي، اما الباقيات انت يعني من تنزلهن شوف جربهن الاصوات والايقاعات، ما اريد اطول عليكم بالشرح. المهم، اول شي لل set العراقي المال معزوفات، هذا ال set. ملاحظة طبعا شباب، اللي ما يعرف يضيف ال set والايقاع والصوت وشرح على اعدادات البرنامج، اذا ما يعرف اي شيء بخصوص البرنامج خليه يدخل على قناتي ويشوف الفيديوهات التعليمية، عزف، شرح على اعدادات البرنامج. واذا ما تريد تدخل على قناتي، اكتب باليوتيوب شرح اعدادات برنامج الاورج، راح يطلع لك هواي مقاطع وتعلم من عندهن اضافة ال set واي شيء. المهم، هسه من ضفت ال set العراقي مال المعزوفات، شوفوا الاصوات اللي بيه كلش حلوه. اول شي هذا الصوت مال المعزوفه مال باخره، طبعا ضفت هذا الصوت كلش حلو. هذا الصوت كلش حلو، وهذا الصوت همه. هذا صوت الياماها. شوف هذا الصوت، ركز وياي بيه. هذا الصوت هذا اللي جاي اشر عليه، هذا بس قلب هذا السهم راح يطلع عندك هذني هنا الاصوات، هذين كلهن اصوات. من تختار هذا الصوت، هذني المربعات الثلاثة اللي جاي اشر عليهن. شوف، هذا الصوت الاول مدموجات وياه ثلاث اصوات بهذا المربعات هذني. شوف هذا الصوت الثاني، هذا الصوت، هذا الصوت هم بهذين المربعات، هم بي ثلاث أصوات إضافية. طبعا هذا مو عزف، يعني بس جاي أوريكم الأصوات. وآخر شيء الخشبة. الإيقاعات هذني ب26 إيقاع، هذني الإيقاعات. هسه آخر شيء هذا ال set المصري راح أشرح لكم عليه. نفس ما قلت لكم، الباقيات أنت من تنزلهن شوف الأصوات اللي بيهن والإيقاعات. هذا ال set المصري إيقاعاته كلها المقسوم. طبعا أكثر العزف المصري يستخدمون هيك أصوات. هيك يستخدمون اصوات، وهذا الايقاع اللي يستخدمونه، هواي ايقاع يستخدمونه. اتمنى الملفات كلهن يعجبكم ان شاء الله، وتحياتي لكم. حمزة اورج، اي شيء تحتاجونه انا موجود. في امان الله.